قبل الاعتاب وهناك نعفر الخده، والله الكربلة من بعيد نريد الروح عناية، ونعوف الاهل والاوطان ونمشي مع المشاية، كل من يجري دمعاته وبكفه شايل الراية، ونقصد للمضايف ريت ونبكي بالحزن كل حين. بعد وش امنياتك؟ يمتى نوصل المنحار وندخل والدمع حامل، كافل صار الشمم حاديها وبصوته ورم المجن. يلا احنا ما قلنا نشاطر زينب، الان زينب الى كربلاء رايحها. الله الله، يلا وياها. عرج يا حادينا للوالي ودينا، عرج يا حادينا للوالي ودينا، قل له يا ابو سكينة ترضى يذلونا، ترضى مروا على العباس جثة بلايانا، ما الله يضربونا، ما الله يضربونا، مروا بلكت ينبونا، بلكت مروا على الجاسم فوق الثرى نايم، مروا على الجاسم فوق الثرى نايم، نادوا بني هاشم بلكت يزفونا، على الأكبر فوق الثرى مطبر، نادوا بني حيدر بلكت يزف. عظم الله أجوركم، وقد سبق زينب إلى كربلاء، لبس إزار وارتدى بآخر ونثر على بدنه شيئا من السوء، ثم قال يا عطية الآن نتوجه إلى قبر الحسين. يلا ويا جابرها نروح إلى قبر الحسين، نريد نزور قبر الحسين ها، بزيارة جابر بن عبد الله الأنصاري. يقول عطية العوفي ما خطى جابر خطوة إلا وذكر الله لما وصل عند القبر، وإذا بي يقول يا عطية ألمسني القبر. يقول عطية بمجرد وصلت يد جابر إلى قبر الحسين، وإذا بجابر خر على الأرض مغمى. ثلاثة ثم قال وأنى لك والجواب، وقد شخبت أوداجك على أثباجك، وفرق بين رأسك وبدنك. يقول عطية بينما نحن عند القبر، وإذا بنا نرى السواد قد طلع علينا من ناحية الشام. قلت يا جابر هذا سواد طلع علينا من ناحية الشام. التفت جابر إلى غلامه قال اذهب وانظر من القادم إذا كانوا من أتباع عبيد الله ابن زياد. فعجل الغلام
وما أسرع الرجع، لكن بأية حال رجع الغلام؟ رجع وهو يحدو التراب على رأسه وهو يقول: سيدي يا جابر، سيدي يا جابر، سيدي يا جابر، قم واستقبل حرم الله وحرم رسوله. هذا زين العابدين أقبل بعماته وخبره: يا جابر قوم وتلقى الضحينة. نهض جابر يهل دموع عينه، يشب الحسين: أبوك حسين وانا جابر. هاهنا احرقت خيامنا، عم يا جابر. هاهنا قتلت رجالنا، عم يا جابر. هاهنا ذبحت اطفالنا، عم يا جابر. هاهنا صعد شبر على صدر ابي المسلمين. يا جابر فوق هذا الهضم كله سبايانا واليواب واليبارين خوله، شبعنا من الهضم ومن المذلة، يفكنا ظالم ونوقع بظلم. أما الحوراء زينب ها لما رأت عرصات الطفوف شافت كربلاء حلع، خبر بقت لنا وما أعلى. يا مظلوم يا مظلوم، ما حال جثة ميتين في أرضكم؟ بقي الثلاثة لا يزال مقامه. جاءت إلى زيد العابدين: يا ابن أخي دلني على قبر حبيبي الحسين. اشقد مشتاق زينب الى قبر الحسين. ها جاء بها الامام زين العابدين: ملاذي حسين، حبيبي حسين، خويا جينا وعلى قبرك قعدنا، والله قعدنا. ونخيناك يا عزنا وضمدنا، والله هاي المحاملكم ردنا. لأرض المدينة وطن جبنا، لأرض المدينة وطن جدنا، جدنا ما يمناسب نمشي وحدنا. يقول: من حضر وإذا بالحوراء أخرجت شيئا من تحت قناع. يا الله يا الله، أخرجت الرأس وشيبه يقطر. يا جسد خويا العزيز فارقت على الثرى، راسك يا حبيبي والاسنان مكسرة. عندي آثار على جسمي لك شد من السيوف، تدري كم ضرب على متني رايدة عينك تشوف. بعد حرق المخيم السرى
استر الوجه بكفوفي شمت علي العدا يعرفوني هاشمية وانا ما عندي ردا يزيد ناداني يا خويا صوت عالي من الندى قصدك اللي الناس تسمع وهم سبع القنطرة بعدها من ديج المجالس يوم ناداني اللعين يقول وين زينب جاوبيني قام لي يدير عين بس هاي ما كانت على البال على البال أطب بمجلسه وبحلق الحبال الحبال وراسك بطشت وتشوف العيون اي وراسك بطشت وتشوفها وين صوتك وتشوفها العيال والله صوتي الكان ما ينسمع ليلة نياحة ليلة بكاء والله سمعا وطول الكان ما يندف وطول الكان ما ينشاف جادي رملة وهادي ليلة يمي يا زينب ينحبن علي هادي رملة وهادي ليلة يمي يا زينب ينحبن علي وهادي سكنة وهادي فاطم يلطمن كل انس ويا خي زينب خي زينب وين راحت تبكي بنيتي رقية أخاف على الضعن ظلت وما تدري الغابرية صحت صاحت خويا رقية لابد من هذه الكلمة لابد من ذكر العباسها وإذا زينب تلتفت يمينا وشمالا وإذا بالإمام زين العابدين أقبل عليها عما أنا أعلم عن أي قبر تبحثين أولي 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 يلا أصحاب الحاجة يا ليت العلقمي ما كان يا ليت العلقمي ما كان ولا منك طلبنا المال وسهم اللي سطب عيناي يا رجواي بعد شو تقول زينب تمنيت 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 شمر يضرب خواتي والله يا عباس وعظم نائباتي اجا واحد يريد جرعباتي بيت الدعاء وصلناكم يا ابو فاضل ولا جيتوا تنزلونا وهاي الروس جبناها ومنكم نطلب العونة وراس حسين سمحولي تراهم كسروا ونجدد الحزن في العشرين من صفر
الضعيف فيه رد رؤوس الآل. يلا عمي جاك واسيه للحسين الليلة الأربعين مو قبول قعدتك ما الله عليك تريد وقفة هنا مو عشرين من المشايخ رحم الله من ذكر القائمة من آل محمد. تفضلوا دقائق هنا وأسي عمي. أربعينك يا ابن أمي جيت لك يا الغالي جيت لك يا الغالي أربعينك يا ابن أمي جيت لك يا الغالي جيت لك ويا زينب بربعك يا ابن امي جيت لك يا الغالي جيت لك يا